ماتش في كازا ضد الزمالك فرقه كبيره تشامبيونز ليغ هادشي اللي بان لي الجمهور كان كيستنى دونك الحمد لله سوبر نوفيل الجمهور راجع ان غران ماتش دونك فوالا اي واحد فرحان اي واحد باغي يلعب هاد الماتشات اللي كيكون خدام في الكره وبان لي مزيان على سبيكتاك ديال المغرب رجوع ديال الجمهور والماتشات كبارين دونك فوالا انا بالنسبه لي الكره هي بجمهور دونك سي لا ميور دي نوفيل اللي جات هاد السيمانه انا ما غاديش نشوفوا لا كاليتي ديالهم حنا عارفين اي سون فور عارفين لا كاليتي ديالهم حنا كنامنوا بالجروب ديالنا الثقه ديالنا لاعبين في الدار خصنا نلعبوا بالانتنسيتي خصنا نديروا ان غران ماتش باش نبينوا هاد العام للوداد ان شاء الله في الشامبيونز ليغ تقدر دير شي حاجه واخا باش ما نكذبوش ليفيكتيف ديالهم لو بودجي ديالهم هاد العام حنا مع شفتوا الضغط اللي كان عندنا هاد العام مع لو ريكروتمون ce sera compliqué sur le long terme mais un match on peut dire le maximum on ne peut pas faire qu'à faire donner comment dire allez je suis là aujourd'hui j'ai le wedad على هادشي جيت على الجمهور جيت باش نعيش هاد الماتشات كنت كنتمنى يدخلوا في الولد لا سيزون كنت كنتمنى يجوا من الديبي ديال لا سيزون ما كتبش مع لو فيروس اوميكرون دونك فوالا جات فوقتها بحال اللي قلت جا في التوقيت اللي مهم في لو موني تايم دابا حنا داخلين في البطوله حنا الاوليين الشامبيونز ليغ خصنا نربحوا اليوم ان شاء الله غدا ان شاء الله باش نكونوا يمكن الاوليين باش نكونوا مع الجمهور ديالنا ونفرحوا ان شاء الله في الاخر العام بحال اللي قلتي كنت كنتمنى نستنى الجمهور شوف ولا دار الضغط علينا عندك 40000 جمهور معاك ما سي با لوجيك نو انا بالعكس كنقول غدير الضغط للزمالك وغدير غتحتاج جوستومون دو لا موتيفاسيون اون بليس للعابه ان توكا كنتمناو كيف ما كانت النتيجه ما غاديش نتحبعوا على الروتور ديال الجمهور كنا بغينا حنا الجمهور دونك فوالا لا ما غاديش ديرنا الضغط بالعكس كنتمناو يكون ان باساج افيد ا كور تيرم باساج افيد ديك خمس ايام باسكو ولا بغيتي تشوف لعبنا السبت سافرنا لعبنا الاربع عندنا ماتش السبت C'est pas comme si c'était un cycle Khmstachario ou la Fchar, Hna Maradish Mzien. Il y a une défaite logique pour Luanda, Saraha, mais quand je suis venu à Hajamle, je vais dire que Saraha Dreyma, Meshi, m'a dit un grand match. Je vais dire que ça fait peut-être les deux occasions que j'ai eues, Hna Marafin, qui fait Fashindro. Je connais Anna Rasna déjà dans le match de Sept, parce que Hali Shofti, Zamelek, il y a des semaines qui ont touché de Rasa à l'arrêt du match. حنا كان عندنا الماتش مع البطوله ومع تشامبيونز ليغ وانت كترى في اللاعب مغربي ولا اي لاعب مي كان لافيش في الاخر ديال لا سيمين يمكن لا كونسونطراسيون ديالو ما كانتش مهمه في الماتش ديال اكادير يمكن ما احترناش اكادير بحال اللي كنقول الكره والله كيربيك دغيا ملي ما كتحترمش الكره دخلنا يمكن هذا الماتش اكادير ديجا راسنا في الزمالك دونك فوالا خصنا نساو هذا الشيء بحال اللي قلت للدراري خدمنا العام كامل باش تكون عندنا ديك 8 نقاط باش شي نهار ولا ما جيناش بحال اكادير تكون باقي عندنا خمسه نقاط دونك دو ديفيت ديفيرونت ماشي دو ديفيت في الشامبيونا واحد ديفيت في الشامبيونز ليغ واحد ديفيت في الشامبيونا دابا لا رياكسيون بحال اللي قلتي خصها تكون السبت باش نبينهم لي سي جوست ان اكسيدون اشوف بجمهور ما تقدرش ديما دابا بحال اللي قلت صايمين دابا شي عامين من الجمهور دونك صافي الوقت ديال الفطور غيجي الجمهور خصك تكون موجود والجمهور معنا لعبت في بلادنا دونك دونك فوالا مزيان ملي لعبنا في لواندا كان الجمهور دونك وجدوا شويه الدراري دابا بحال اللي قلت الجمهور ديالنا دونك غيعاوننا الدراري مولفين يلعبوا مع الجمهور عندنا دي جوغ ديكسبيريونس دونك فوالا احسن تكون عندك الجمهور معك ضدك بيان سور عندنا كومارا مازال عنده مينيموم 15 يوم امنو يرجع بدغيا حكى على هادشي كنا باغيين لو ريكروتمون باش نجيبوا ان ديفونسور سنترال على ديك الشيء على ديك الماتشات كل ثلاث ايام واخا الناس ما يقبلوهاش بحال تلعب هاد الريتم انا كنقول دابا عاوننا اكثر من الزمالك اليوم كيعاوننا الفراقي ديال المغرب ملي الزمالك ارتاحت السيمانه كامله رجعت اوغندا حطات لها الوقت تدخل المسار ترتاح وتجي توجد على الماتش ديال غدا وحنا عندنا ماتش الاربع من بعد عندنا ماتش ثلاث وعندنا ماتش سيت ومن بعد غنمشيو للمسار مي اون فاكسبتي اون با كاشي نتمناو ما تكونش عندنا اكثر من لي بليسيور باسكو مع ليفيكتيف اللي عندنا ولا عندنا دي كادر غير بلاصة وغتكون تخي ديفيسيل بالنسبة لينا ديروا لايك وبارطاجيو الفيديو وما تنساوش تابوناو فلاشين وتضغطوا على الجرس باش توصلوا بكل جديد ديال ام اف ام سبور